دابا حنا في الطريق ديال الصويره. Yeah, exactement. مرحبا بك في سميمو. انا في السوق. السلام عليكم. سميمو سميمو، يلا نمشيو نشوف. قراي. السلام عليكم. اليوم غادي نمشيو ل village صغيرة سميتو سميمو. يلا نمشيو سميمو. سميمو هو واحد ال village قريب للصويره، واحد تقريبا 30 كيلومتر، بغينا نمشيو نشوفوا السوق ديال تما، نشوفوا الاجواء كي دايرة في رمضان قبل ما يسالي رمضان. يلا معنا. حنا دابا في الوسط، في ملتقى الطرق، فين كاين الصويره لهاد الجهة، اكادير لهاد الجهة، وسميمو حتى هو لهاد الجهة. يعني سميمو هو في اتجاه ديال اكادير، سميمو جا في جهة اسفي، مراكش، الصويره. 38 كيلومتر بعيد على الصويره. يمكن لكم تجيو من اتجاه ديال سيدي كاوكي، هو الاتجاه اللي فين ما كتشوفوا الطوموبيل فين كنا جايين هكا. كاين تما واحد ال cascade زويون، cascade كيتواجد في ايت ايدير. ايت ايدير تا هو واحد ال village صغيور. صافي دابا حنا في ملتقى الطرق، الصويره، اكادير، سميمو. يلا معنا باش نكملوا الرحلة ديالنا، تنمشيو لهاد القرية الصغيرة اللي سميتها سميمو. مرحبا بكم معنا في سميمو. شوفوا هذه مركز جماعة سميمو. Welcome to سميمو. مرحبا بكم في سميمو. غادي نمشيو سميمو أو كنهضر مع الناس في سميمو أو سولو شنو كيدير، كيدير حياة في سميمو. يلا معنا. ال chantier صغير وكان هو الجماعة كاملة. يلا ضربوا معنا شي دوره، نسولوا الناس اللي كيسكنوا هنا، هما اللي يقولوا لنا على سميمو، نعرفوا عليها بزاف. السلام عليكم. لاباس؟ الحمد لله، بارك الله فيك. مزيان؟ الحمد لله. الحمد لله. وانت من سميمو؟ من سميمو. قولنا شي حاجة على سميمو. بحال يعني اللي بغيتي. شي حاجة امازيغ مزيان. شي حاجة ديال امازيغ. يعني سميمو معروفة بالزيت اركان، ولكن هذا العام ناقص. وكاين هذا تقول اللحم معزي، وكاين بيض بلدي. هاد العام ما كاينش بزاف ديال اركان حيت ما كاينش الشتاء. حيت ما كايناش الشتاء، يعني العام كل العام كيجي ناقص، كاين جفاف. ودابا كلشي غالي، ال dessert غالي، الخضرة غالية. يلا دابا 200 درهم ما كتكفيش السيد مسكين. 200 درهم ديالاش؟ 200 درهم يعني في المصاريف ديال تاع السوق ما تكفيش. فهمتي؟ وفوقاش كيكون السوق هنا تسميمو؟ السوق يكون الاسبوعي، نهار كيبدا من العشية السبت الحد. لكن اليوم كاين شوية ديال السوق، لا وهذه عادي. العواشر، لا معين العواشر. دابا مع عيد مبارك سعيد يا الله يحفظك. شكرا. شكرا بزاف. مرحبا. بغيت نسولك هنا في سميمو، واش كلشي كيدوي بالشلحه ولا كيدوي بالشلحه والعربية ولا مخلطه؟ لا، ما سميمو كان فيه الشلح، كان فيه العرب، فيه كلشي. سميمو انا زوين. شحال ديال الشلح شحال ديال العرب زعما؟ هو كاينين البراني، كاينين جميع المسائل. اللي دوا معاك بالشلحه كتفهم، واللي دوا معاك بالعربية كتفهم. اللي دوي معايا بالشلحه راه كنفهمها، اللي دوي معايا بالعربية راه كنفهمها. يعني ولاد الاصل شلوح؟ ها؟ ولاد الاصل من شلح. تبارك الله عليك. شنو السمية بعدا؟ محمد. محمد، انت تبارك الله في الهواء الطلق كيخيط، قلت لك راه في الهواء الطلق كيخيط مع راساتو. تبارك الله عليك يا محمد. الله يسلمك. وعشاك مبروكه. الله يبارك فيك. والسلامة، تعيد وتعاود ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. هنا سوق. شوف خوبي، قولي شنو هذه؟ سولي هو. خويا خويا اسمح لي، شنو هذه؟ هذه القرعة؟ كيفاش؟ سلاوي. سلاوي. نناقش شوية. بزاف ديال الديزر وبسلة. شوف بسلة. بسلة فيهم شعر. هنشوف. هزي هنشوف. واو، كلهم. شنو هذيك؟ بسلة، ولكن غادي ناكلو هذه ولا لا؟ السلام عليكم، شحال l'avocat؟ هذه ديالك؟ هذه ديالك؟ شحال؟ ديال هو. لحظة، شكرا. شكرا. شوف، كاين املو، كاين زيت العود، كاين الحمص، كاوكاو، كاين كلشي. انا نسولو الا كاين املو زوين بزاف، حيت انا عزيزه لي املو. هنا في الجنوب، البلاصة فين املو زوين بزاف. كاين miel، كاين بزاف ديال العسل. سلام، لاباس؟ السلام، بخير، لاباس، بخير، لاباس. الحمد لله. هذه واحد مايكروفون صغير. ممكن نسولك الهج، في السميمون كاين عملو زوين؟ بحال سويره ولا حسن؟ ديال الكوكو ولا ديال؟ كاين شي عملو ديال فيها اللوز او اركان او العسل. شحال هذه؟ هذه كبير. 3000 ريال. 3000 ريال، 3000 ريال، هذه 200 درهم. لا، 150 درهم. 150 درهم، 150. ريح زوين. يا زوين. هذه فيها لوز. اي، لوز ورجال. لوز وارجان او العسل. والعسل. العسل. وهذه شنو؟ هذه ديال العسل. شنو كدير على هادو؟ تاكل؟ 60 درهم. 60 درهم. وكيفاش تاكل هذه ولا كيفاش؟ بحال هكا؟ اي، كيكون هكا. صح. واو، واخا. لا، دابا انا صايمه، انا صايمه، so ماشي دابا، ولكن المرة الجاية ان شاء الله. الله يحفظك. يا الله يحفظك. الله يحفظك. واخا، كيفاش؟ ديال السلي، ديال السلة. السلة. كيفاش كنقولوا النحل بالسلحه بالسلسلة؟ بحال اوليف. اوريف. اوليف، اوليف. اقليف. اوليف. اقليف. شكرا بزاف. شكرا بزاف، عيد مبارك سعيد ورمضان مبارك. ان شاء الله. الله يحفظك، الله يبارك فيك، شكرا. هي عادة املو كيتصاوب من النوا وزيت اركان والعسل. حنا شرينا واحد غير ديال كاوكاو رخيص اللي كيتباع هنا، رخيص، كيكون فيه زيت نوار الشمس وكاوكاو والعسل. وانا نجربوا الفرق، نفطروا به في المغرب. تعد الوات صفر كاينين صفر. صفرة. لا، بيضانية. احنا بغينا صفرة، هذه صفرة. هذه صفراء. انا شريت هاد 9 الوات صفرة. قلتي انت الصفر، حيت هادو انا شريتهم بلاستيك. الزجاجي. ديال البوله صفرة. لا، ما نجربهم. خدام، راه في البلاستيك ديالهم. شفت هاد الصغيرة ولا نجي؟ عندكم الصابونه الصغيورين؟ لا. شامبونات صغار كدير صابون شامبون. المهم بصحة وراحة بولا. يعطيك الصحة. هذه سيدليت، صح؟ عباد produit هذا. هنا الا بغيتي تشري شي حاجة ديال الناموس، البق. نشوفوا المعلم. شي حاجة ما بقاتش. عنده الفرخه. سيد الحاج عندنا شنو خصنا؟ خصنا والو هو. خصنا والو. شوفوا الطبيعة زوين بزاف، كاين خضر، حيت السمانة قبل كاين شوية ديال الشتاء. او دابا الحروسه. قولي شي حاجه، say something. هذه ديال الشعر، ولكن دابا ما خصنيش حيت ما عنديش شعر طويل. خديت واحد كسوة، ولكن خديت واحد كسوة فيها cotton ولا شي حاجة، فهمتيني؟ كلهم شي حاجة أخر ماشي cotton. اليوم حنا في سميمو، عزيزة ليا سميمو بزاف، village صغير وناس ظريفين وكاين سوق كل يوم. لا، ولكن هذا اليوم قريب عيد، داكشي علاش كاين واحد السوق كبير اليوم في الثلاث، ولكن ماشي مشكل. مرحبا بكم. لا، نزيد، بغيت خمسة باقي. شحال؟ بزاف. شحال تزيد؟ قال لك خصني نزيد كيلو ونص. كيلو ونص. أربعة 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 أربعة. شحال شريتي؟ 5 كيلو. 5 كيلو. اليوم زاد درهم، ديتو البارح ب5، البارح ديتو ب5، ماشي من عندك. البارح في السوق 140 باش كدا 110 باش شريت، والله الا. شحال دابا عندي هنا؟ 6. بغيتي الدراهم؟ ها؟ لا، واش بغيتي الدراهم؟ هي اللي كنت كتخدم بيهم. 3، 4، 5، 6، 7، 9. اللي قداي. نحسب. خاصك شي حاجة؟ عندك 10 ريال؟ 10 ريال. عطيتك 20، انا زيد. عندي 5 درهم. اه، مسكين. هيا. شوفوا الخبز. خديتي خبز؟ شوف هذا الخبز هذا، ما عندكش البطبوط ديال المقله؟ أنا أنا ونحسن أنا المضبوط. كاين بطبوط؟ اه، نسيت. photo photo. شحال هذا؟ درهم. 32. درنا شي. هذاك اللي بقى. ويلي، هذا اللي بقى، صافي غير ثلاثة. ثلاثة. ماشي مشكل، ممكن نصورك؟ خذ راحتك. لا حسك، شكرا. صافي دابا نشهروا. شكرا بزاف خويا. الله سيدي، مرحبا. اش غيدير لي هذاك؟ هذا هو يدير لك، يجيو client. مرحبا. client اللي وانت خيتي؟ مرحبا. نصورك؟ غير هنا. شنو سميتك؟ الصويرة حنا. سليمان. الله الله. وانت مول خبز؟ تما، الله يرحمه. آه، مزيان. عزيزة الله عليك الله. سميمو؟ أخرى. هذه مدينة زوينة. مرحبا بك يا صاحبي. الحمد لله، الحمد لله. خذ راحتك، لا حنا انا راه ما عندي. هذا هو مول الخبز ديال سميمو، جاي في الطريق. شري الخبز وسير لاكادير. قلت لهم شريو الخبز وسير لاكادير. شريتي بطبوط حبي؟ اه، شريت البطبوط. مزيان. قال لك بقاو له غير ثلاثه البطبوطات. غادي التصويره. ها؟ لا، غادي تلاقي. لا لا، غادي ارجع الصويره. هيا، واحد، جوج، ثلاثه، صافي. الله يرحم الوالدين. شكرا. الله يرحمنا والدين، شكرا بزاف. عواشركم. سلامة. عواشركم مبروكه. هذا هو ال village الصغير سميمو، يعني فيه غير chantier واحد والسوق. اللي بغى يجي يشوفو راه قريب للصويره، هذا قريب الاسفي، الصويره، مراكش. اجيو شوفوا هاد البلاصه كي دايره. صافي، برك من سميمو. غادي. غادي نمشي عرجه في الدار ديالنا. يلا، سميمو village صغير بزاف، ودابا كاين عمره بزاف، واحد شوية قبل الفطور، so داكشي علاش عمره بزاف. دابا غادي رجعنا الدار ديالنا. البلاصة زوين بزاف في الطبيعه، وكاين بزاف ديال الحمير او ميز. ريزا كتعجبها الطبيعه. مرحبا بكم، الا بغيتو تجيو تشوفوا سميمو، هي واحد ال village زويون يعجبكم بزاف، فيه سوق صغيور. كلشي زوين تما، كلشي زوين. سميمو ضيافين.